أحبتنا الكرام، ومن داخل ملتقى الفكر الإسلامي كان لنا هذا اللقاء مع بعض الإخوة الوافدين من دولة باكستان الشقيقة. تعالوا بنا نتعرف عليهم ونتعرف أحوالهم وعن دراستهم وعن رمضان في بلدهم. تعرف بيك؟ أسد الله جان القادري من باكستان، خريج من كلية أصول الدين من الأزهر الشريف. تخرجت خلاص؟ نعم الحمد لله. وحضرتك؟ ضياء المصطفى مكي من باكستان، خريج من كلية الشريعة والقانون قسم الشريعة الإسلامية. ما شاء الله، أسماء جميلة. نقول لحضرتك دراستك في أصول الدين كانت صعبة ولا سهلة؟ والله بالنسبة للغة العربية كان يعني صعب في سنة أولى، ولكن بعد السنة الثانية الثالثة الرابعة ما شاء الله سهلة يعني. ولكن العلوم في الأزهر الشريف ما شاء الله، الله يبارك لكم. يعني أنت درست اللغة العربية هنا مع الدراسات الإسلامية ولا في باكستان؟ قد تعرفنا من قبل في باكستان، ولكن ليس مثل هنا. كان بقى لنا 4 سنوات هنا في مصر، فتعرفنا كثير وأخذنا العلوم من الأزهر الشريف. ومن خلال المحادثة بتزداد اللغة عندك؟ نعم، هو الحمد لله يعني استفدنا كثير من شيوخ الأزهر الشريف، وأيضا فيه بعض الدورات في مدينة البعوث الإسلامية، فاستفدنا كثير من أساتذة. لو قلنا لحضرتك يعني ماذا عن رمضان في باكستان ورمضان في مصر وانطباعاتك؟ نعم، مثل كل دولة الإسلامية لكل دولة فيه يعني عادات الشعبية والرسومات يعني وتقاليد الإسلامية. فباكستان أيضا يعني دولة الإسلامية فلها تقاليد. ومصر لما رأينا هنا فيه بعض الاحتفالات، خاصة الملتقى الفكر الإسلامي هنا، هذه فكرة جميلة جدا. فأنا أتمنى أيضا في باكستان مثل هذه العلوم والمعارف واللقاءات مع شيوخ الأزهر خاصة. ولقاءات مباشرة وحتى استفدنا كثير جدا. وفيه بعض يعني المحاضرات يعني استفدنا كثير منهم، مثل محاضرة لشيخ علي جمعة مفتي الجمهورية، ولمحاضرة لشيخ أحمد عمر حاشم، استفدنا منهم كثير جدا ما شاء الله. يعني مثل هذه الملتقيات لا توجد في باكستان إلا قليل، ولكن ليس لطلاب الجامعات، يعني هو على مراتبنا عالية، يعني هو ليس لنا يعني. طيب ايه اللي موجود في باكستان من عادات وتقاليد في رمضان مش موجود هنا في مصر؟ مثل هذه كما قلت لكم، مثل هذه المحاضرات يعني لا توجد في باكستان في العامة يعني. وفيه بعض الأطعمة لا يتم هنا ما شاء الله، يعني فيه الفرح أكثر من باكستان هنا. يعني أنتم يعني عندكم الاهتمام خاصا لرمضان في مصر هنا أكثر منا من باكستان. نحن يعني عندنا استعداد زيادة جدا. وفيه بعض الحلويات رأيته هنا، وفيه أشياء يعني أطعمة كثيرة، وحتى فيه يعني المحافل للقرآن وأذكار. فرأيت هذا أكثر من باكستان هنا. باكستان هنا اهتمام لعيد الفطر يعني أكثر منكم. أنتم عندكم اهتمام أكثر لرمضان، فهذا شيء يعني في عيد الفطر في باكستان إيه الزيادة عن مصر؟ نحن يعني نحتفل عيد الفطر 3 أيام، ويعني فيه يعني الفرحة بس، وفيه يعني بعض يعني أكل الحلويات والبسكويت نعم والكعك والمسائل دي موجودة هناك أيضا؟ موجودة، ولكن الطعام الباكستاني يعني يختلف من محافظة إلى محافظة. ولكن فيه بعض الأطعمة يعني يتفقون كلهم مع بعض، مثل الباكورا والكير. هذه يعني طعام رمضان خاصة في كل محافظة. فيه مناطق جبالية وفيه مناطق الصحراوية في كل مكان، ولكن ما هذا فيه أطعمة خاصة من يتفقون في رمضان، بس تجد في رمضان. أيوة. فما شاء الله. لكن هناك أطعمة عجبتك هنا في مصر؟ في كثير من، حتى يعني تعودت. زي إيه؟ نعم، مثل الكشري هذه والطعمية هذه جميل جدا. وفي الأكلات الشعبية. نعم، بلح هذه لا تجد في باكستان. بلح هذه البلح نعم. هذا رأيته هنا في مصر، بس لا أجد هناك في باكستان. وفيه غير هذا. بنسعد بيكم ونتمنى لكم إقامة سعيدة.